يا مدام سلوى، يا سي محمد علي، تعرفوا علاش طلبت منكم هالاجتماع العاجل ولا؟ باش ترجعني نخدم في العاصمة؟ يا اخي قل لي انت اشني حكايتك؟ ما زلت ما كملتش الشهر من اللي نقلت بحذانا، وفيسع فيسع وليت تحب ترجع. شنو عارف؟ ما تقوليش لميتنا باش تعطينا ترقية. ألف مرة يا سلوى نوصيك يا سلوى، وخليني نقول لك مدام سلوى ما عادش تعيط لي عرفي. شاف يا مدام، شاف، عيط لي chef. Salade du chef. يعطيك يا دالي جوعتني. يزيتوشي تو شوية انضباط في بنكة راكم، ومش أي بنكة، في ال STB. سيادتك ربي يبقيك، في ال STB ومان دراك أقدم وأول بنكة في تاريخ البلاد. اي شاف، اما رانا agence صغيرة راس ورويس. هذيك هي مسهلها الساعة أولا وبادئ ببدء. هذا يا فالح كان دل على شيء فأنه يدل على قرب ال STB لحرفائها. وثانيا، وهنا ما فماش بادئ ببدء لأنه هذه الثانية، l'agence هذه هي اللي بديت فيها خدمتي سيادتك، ومنها أخرجت وخدمت في أقوى البنوك في العالم، ورجعت لها بعد سنين باش نخلص فضلها وفضل بلادي عليا. سي العارف the comeback. أي يزيدش دالي، خلي سي العارف يقولنا علاش لمنا اليوم. نهار راح وانا بديت نقلق. تعرفوني الهدرة برشا برشا ما نحبهاش. ما تحبهاش بأمارة مدام أمال اللي تجي كل يوم سيادتك وتقعدوا وت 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 بالنص ساعة. هكا شاف مدام أمال حريفة والحرفاء على عيننا وراسنا. انت هذاك باش غلبتني يا سلوى. باهي يا جماعة بالله ركزوا معايا، نحب نعلمكم اللي سنا فما مسابقة أفضل فرع STB، وأنا عندي كل النيات إن باش نربحوها المسابقة هذه، باش نربحوها ونعرف شنو عندي. نربحوها؟ ايوه علاش لا؟ واه سي العارف، خي شربت قهوتك الصباحة؟ شربت قهوتك بالله، اسمع كل الأسئلة. شربت زوز وصاحي واعي باللي نحكي فيه. يا شيف انتي تعرفهم les agences الاخرين؟ تعرف مثلا اللي كنت فيها هنا في العاصمة؟ تحلم شيف والله. تسيب عليك، العظماء الكل قالوا له مكاكه من الاول، تي انا بيدي قلتها. شيف توا لازمه هالمسابقه. انا قررت باش نشاركوا، معناها باش نشاركوا. قلت نعمل اجتماع نعلمكم باش ما تقولوش الشيف ديكتاتوري ويقرر وحده. وهيا تو انصراف، كل واحد يمشي يشد خدمته، وتوا يجيكم mail فيه الحاجات اللي يلزم نحسنوهم باش نربحوا ال challenge. انصراف؟ يا والله عاملة عملتها في روحك يا دالي. نهارك زين شيف. هكا وليت تسمع الكلام وقلت لي شيف. يا مدام سلوى، يا سي دالي، نسيت ما قلت لكمش فما une nouvelle recrue باش تدخل معانا، هيك على عينيكم.